اذكري نوع من الشهادات. الشهادة التقديرية. اذكري وحدة قياس للوزن. الكيلوغرام. على أي شيء يمكن أن تشاهدي فيلم سينمائي؟ تلفزيون. حاسة موجودة في الرأس. السمع. شيء يستخدمه الناس لتخويف اللصوص. المسدس. سلاح. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. وخلينا نشوف النقاط، ويا ريت لو منصية بعد صوتك أقل، يعني أنا بدأ أسمعك بتشاورين ويا نفسك. طبيعة صوتي. التلفزيون. التلفزيون. يعني أنا أريد أسأل وماذا أقدر أسأل، لأنه أما صوتها ما أدري خلصت الجواب لو لا.